بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. وبعد، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. وددت أن أقدم كلمة مختصرة تفضل، لك كل الخط، لأفيد بها الصغار ولمن هم في سني عن القرآن الكريم. القرآن الكريم هو خير كلام أنزل على خير الأنام سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم السلام، محفوظ من التحريف والتدليس، لقوله جل وعلا: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، كما أنه آخر الكتب السماوية وجامعها. وفضل قراءة القرآن الكريم عظيم جدا، فأهل القرآن هم أهل الله وخاصته، وهذا يكفيني ويكفيكم أيها المتسابقون عزا وشرفا. والدليل على ذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. ثانيا، القرآن الكريم سيأتي يوم القيامة ليشفع لنا. قال صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. ثالثا، عند قراءتنا للقرآن الكريم ثواب الحرف الواحد في القرآن الكريم به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فأسأل الله العلي العظيم أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم، آمين। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक्स।